مريقلة. لاباس، مريقلة. الامور. على حال. الحمد مريقلة. لله. على حال. ها كيفاش؟ قال لك الشعب راهو يقول الخرفان راكم طلعتوهم، حامي على روحك. علاه؟ ما طلعناهم ما والو. هما طالعين ولا ما كيفاش؟ طالعينش ولا normal كيما العام اللي فات. Non، العام هذا يبانوا لي زيد على العام اللي فات. كيف كيف، لا. الله يبارك، ها عطونا 9 ملايين و200 الف. شحال هذا؟ عطونا 9 و200 الف. سمع، عطاوك 9 و200. إيه، عطاوني. وانت شحال راك طالب فيه؟ في 11 على ربي. عطاوه 9 و200 في هذا وراهو طالب 11، والسعر تاع هذا؟ هذاك ما عطاونيش، هذاك باب ربي طالب فيه 8 ونص. هذا طالب فيه 8 ونص. 8 ملايين و500. زيد، وهادو منا؟ هذا عطاني 68. سما ساوموك 68؟ 68، ايه، ساوموني 68. 6 ملايين و800، وانت شحال راك طالب فيهم؟ ب 7 ونص. ملاحين هذو، خير ربي، خيرات، خرفان رطبين على الكيف. هادو كيقول البيعة تاعهم 7 ونص. دوك نسقسيك برك سؤال، الشعب قال لك كي راح يجيبوا تاع la Roumanie قالوا بالك نتوما تهبطوا في الاخر. ما كانش تاع la Roumanie. اه؟ ما كانش تاع la Roumanie، وما يجوز تاع la Roumanie، ما كان. كيف ما كانش؟ ما كانش. ما دخلوش ولا؟ ولا جابوا ال boucher l'abattoir. سما يذبحوا؟ ايه، يذبحوا اللحم. ودو كان جابوهم للسوق انايا يطيح السعر ولا ما يطيحش؟ قادر يطيح، قادر يطيح وقادر ما يطيحش. اخويا يعطيك الصحة وبارك الله فيك، فيك ربي بركة. يجيب السوق ان شاء فيك الله. بركة. الله يسلمك.